أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ندعو كل أناس بإمامهم. الآية اللي قبليها ولقد كرمنا بني إيه؟ أدي نمرة واحد، تكريم. ولقد كرمنا إيه؟ وحملناهم ورزقناهم وفضلناهم يوم ندعو. يبقى الحاجة الخامسة الدعوة، يعني المنة الخامسة اللي ربنا بيمن بيها علينا ان هو هيدعونا ليوم القيامة، مش هيستدعينا. في فرق في الكلام بين انك انت تدعو او تستدعي. وربنا عامل لك في الدنيا انك بتدعو للفرح، مش كده؟ وتستدعي للايه؟ يعني تستدعيه للنيابة، انما تدعوه لحفل زفاف. يبقى الدعوة فيها فرح وفيها حاجة حلوة فيها. يبقى المنة الخامسة هنا ان ربنا هيدعونا يوم القيامة. ربنا سبحانه وتعالى حكاه لينا بطريقتين، وسيناريو سيناريو وسيناريو. والإيمان بيوم القيامة وما يحدث فيه هو من شروط الإيمان، أن تؤمن بالله واليوم الآخر. فتجد أن كل ما ورد في يوم القيامة من خوف وترهيب بأن الشمس تدنو من الرؤوس، وأن الناس يحشرون حفاة عراه، وأن العرق، وأن النار ستأتي إلى المحشر وينصب عليها الصراط، وربنا هيحاسب كل واحد على الصغيرة والكبيرة. ونحن نؤمن تمام الإيمان بهذا ولا ننكر منه شيئا. وهذا ما يستحقه الإنسان على كثرة ذنوبه ومعاصيه، ولكن الله تبارك وتعالى ما يستحقه من جود وكرم ورحمة. قال ان في حاجة تانية، ان الانسان ده اولا هندعوه. بقى انت هتدعو ناس وتجيبهم عريانين؟ مش معقول. ده انت لو جبتهم لابسين اي كلام يبقى ما ينفعش اصلا. الدعوة دي لازم تيجي بالملابس كاملة. يوم ندعو، يبقى انت هتيجي لابس حلو قوي. الكلمة دي بقى ندعو دي تدل على انك جاي لابس كويس جدا، وفي منتهى الاناقة والشياكة، وفي احسن احوالك، واخد بالك. الكلمة ديت تجب كل الكلام. ده سيناريو تاني خالص من ان يوم القيامة هو يوم الرحمة. يعني ربنا مخبلنا 99 رحمة عنده ونزل رحمة واحدة، ويوم القيامة هيضم الرحمات ديت. يبقى يوم الرحمة ولا مش يوم الرحمة؟ ويوم التلاقي حين نلقى الأحبة، تشوف أحبابك بقى كلهم وتاخدهم بالحضن. التاني بقى سيناريو تاني، يوم يفر المرء من وأمه وصاحبته ودوت يوم ده انت ما بتصدق تشوف امك وابوك. يبقى انا هشوفهم وهجري منهم؟ ده الواحد ما يصدق يشوف قرايبه وحبايبه. يبقى ده السيناريو الثاني الذي يليق بجلال الله وكماله ورحمته. ونحن نؤمن بهذا تمام الإيمان. وما يفرقهما هو الظن. انا عند ظن عبدي عاوز تدخل كده ندخلك، عاوز تدخل كده ظن بقى اللي انت عاوزه. عاوز تظن ان ربنا كده هتلاقيه. حتى اللي بيظن ان ربنا مش كده، اللي هم جماعة الوحشين، هيجدوا ربنا مش كده. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا دول الناس الوحشة. انما الناس الحلوة هيلاقوا اللي هم كانوا انما الناس الوحشة برضو ربنا هيحاسبهم بكرمه برضو ويعني وما منكم أحد إلا وسيكلمه الله بينه وبينه
ليس بينهما ترجمان. ايه الحميمية دي؟ يعني هتلاقي ربنا بيكلمك من جواك، دي فيها حميمية ولا فيها عذاب؟ حميمية. يعني بيقول لك ايه؟ يعني ربنا بيكلمك بيقول لك يعني انت كده 24 قيراط ولا عاوز اكتر؟ انت لقيتني كويس ولا لقيتني ها؟ مش لقيتني يعني تقول له اه والله يا رب انا كده يعني انا مبسوط قوي، انا ما كنتش فاكر ان حضرتك بالكرم ده. ادي الكلام اللي هيكلموه لك بينك وبينه كده يعني. انما لو كان كلام تاني ما كانش كده يعني، كان هيبقى فضايح. الا سيكلمه ربه بينه ليس بينهما ايه اه. ديت ربنا قال فيها الملك يومئذ لله الواحد القهار، والتانية قال فيها الملك يومئذ الحق للرحمن. يعني الاولانية قال ايه؟ لمن الملك اليوم، الملك اليوم لله الواحد الايه؟ القهار. التانية بقى قال فيها ايه؟ الملك يومئذ الحق. الحق بقى يعني اه الحق بقى للرحمن. يبقى ده ماشي وده ايه؟ ماشي. واحنا نؤمن بالاثنين ونرجو من الله تبارك وتعالى